اولا الفوز مهم ديما، معناها الفوز مهم. en plus on a dominé تقريبا المقابلة الكل sauf 10 minutes ولا هكايا، on a tâtonné نحكيو فيهم. Les 20 premières minutes on a créé معناها عده فرص نتاع تهديف، ما سجلناش. وبعد الفريق ما تعرف كي ما تسجلش يرجع له، تهز لهم شوية ال moral ضد une belle équipe. ils ont معناها perturbé، surtout ils ont créé quelques déséquilibres في milieu terrain و ils ont eu deux ولا trois opportunités فك les 10 minutes هذوك. ماركاو البونتو الاول، en plus une erreur technique في البونتو الثاني. mais sur معناها عارفهم اللي ما عندهم مشينا، خاطر en première mi-temps tellement ils ont fait d'efforts pour récupérer la balle من ساقينا، معناها ils vont معناها المسيكنات en deuxième mi-temps ولاو يغفقوا، معناها vraiment ولاو يجبدوا معناها من العظم، malgré ils ont eu quelques هكايا شوية معناها هكايا des contres ولا attaques rapides، mais sur l'ensemble en deuxième mi-temps ils ont craqué، وكنا نجموا نماركيو معناها على الاقل زوز ولا ثلاثة اخرين. ما هو ديما نقول لهم انا شو مشكلنا احنا في هذاك le propre نتاع les grands clubs وال propre نتاع les grands joueurs هو ال niveau نتاع مستوى التركيز والرغبة في الماتشوات وال concentration. اذا كان هذوما الكل موجودين، l'adversaire بالوقت ما عنده وين يمشي. انا ديما نقول لهم نجموا نخدموا ليل ونهار، اذا كان ما نبداوش mobilisés و on a l'envie و la détermination و il faut se surpasser، راهو معناها ما نجموش. اذا كان فما l'état d'esprit هذا، نقول لك معناها دائما معناها النتائج تكون ايجابيه. هذه بالتجربة بالواحد. هي لا، on a bien géré معناها les 20 premières minutes، on a créé، كونا لهم déséquilibre كبير. كان تشوفهم مش قاعد جراو معناها باش يقعدوا في بلايصهم واحد. راهو الماتشات الكل راهم تاعنا كي en première mi-temps يتعبوا برشا، en deuxième mi-temps généralement ديما نلقاو la voie plus libre que la première mi-temps. malgré هذاك الكل الاولاد ما قصروش en première mi-temps. انا قلت لك ضيعنا فيه كان 10 minutes. راهي الحكاية الكل، ما احنا خاطر الكلنا نتشنجوا، ما عندناش احنا في تقاليد شو احنا ناكلوا بونت وزيد ناكلوا زوز بونت، والله معناها كارثة بالنسبة لنا احنا. malgré انا في carrière ملاعب هكا ماتش ولا اثنين وبعد يا معناها كل شيء يرجع معناها en ordre. والحمد لله الاولاد ils ont bien معناها résisté وفجعه به هذه باش نعاودوا نستوي رواحنا، باش نعاودوا ديما نثبتوا رواحنا.